يلا ادخلي انت وياه، سكر الفرن يلا. عم تتمرجل على الحريم لك قبضاي. روق معتز مشان الله روق. ما بدي روق، ما بدي روق. هي حرمتي، حرمتي. وش كانت حرمتها؟ تضربها مثل ما بتضرب الدواب لك بشير؟ انت عم تكفكفها كفكفه، عم تضربها يمين وشمال، ولك انت هذا الضرب كلياته اللي ضربتها يا ما بيضربوه غير الحريم. لا تكبر ابو العز مشان الله لا تكبر. لا سيدي، ورجيني مراجلك، ورجيني شو بدك تعمل، فرجيني مراجلك لشوف. معتز لفها، لفها كرمال الله. عم اقول لك ما بدي لفها، فرجيني مراجلك، قرب لشوف. لك برجيك شيء ما بيعجبك، ما بيعجبك. الي ايه لا رح يا ابو العز بتدفش، لك عم تدفشني ليه؟ معتز. ايه والله. ما قدرت اتحمل يا ابي، والله ما قدرت اتحمل. لك شو اللي ما قدرت تتحمله؟ شو هذا اللي ما قدرت تتحمله؟ فار دمي يا ابي، اذا بتشوف جميلة بتعرف كل شيء. لك شو هذا لك عمي؟ لك شو هذا اللي صار؟ نسوان بيعملوا فيكم هيك؟ يا عيب الشوم عليكم، انتوا اولاد حارة وحده بتعملوا بعضكم هيك؟ يا شيخي اقسم بالله العظيم قلت له لا تكبر، وقلت له هدي، هو ما رد، شو عمل انا؟ لك يا عمي ما بصير اللي عملتوه هذا، ما بصير. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مشكلة مشكلة مشكلة. اهل حارة الضبع الاثنين يلي تخانقوا بيحضروا قدام مني هلا فورا. ابو جودات، انت مع مين عم تحكي؟ انا عم بحكي مع معتز ومع بشير، الاثنين بيجوا بيحضروا قدام مني، وانت بتسد بوزك وبترجع على دكانتك، وش كان بتفتح تمك بحرف واحد، سالخك فلع، خليك شهر بعد. طول بالك ابو جودة، ما بدها الله يرضى عليك، خناقه بين شابين بالحاره وفضي، لا بدها مغفر ولا بدها شيء. شوكت لا تتدخل، احسن بسحبك مع الشباب على المغفر. ها؟ لك ابو جودات لا تكبر بالحكي مع ابي. ها؟ انت سد بوزك احسن ما فك نيعك. ها؟ شهر بحرمك تمشي على رجليك. خير شو في ابو جودات؟ قال يا ابو ظافر في خناقه، والشباب يلي تخانقوا بدنا نسحبهم لعنا على المغفر. ها هي انت قلتها من تمك، خناقه وبين الشباب، والشباب اولاد حارة وبيحطوها واطية لبعض، لا تكلم، هلا بيتصالحوا وكأن شيئا لم يكن. يلا معتز، يلا بشير، يلا بوسوا روس بعض. روح يا بشير روح، يلا يلا. لك روح اكيد بيضل ابو حسن. يلا يا ابني. عليه صهري يسعد لي ربك ان شاء الله، لا تواخذني. انت ما تواخذني، احلى ابو العز والله. عليه حبيبي يسعد لي ربك. يعطيك العافية خالتي، روح على بيتكم روح. جميلة يا جميلة. خير يا مو شو في؟ هي علق بشير ومعتز من تحت راسك. ولي على قامتي كله من طولة لساني. والله ما طولت لساني يا مو، ما بعرف كيف هيك الحكي طلع غصب عني. كنتي سكرتي تمك واجيتي قلتي لابوكي واخذ لك حقك، مو هيك يصير طوشه ولوشه من تحت راسك. كلمة وطلعت معها يا مرت عمي، بيقوم بيضربها هيك؟